بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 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 لا أقسم بهذا البلد. لا أقسم بهذا البلد. ताल पे कलकला करेंगे। ला أقسم بهذا البلد. لا أقسم بهذا البلد. وأنت حل بهذا البلد. وأنت حل بهذا البلد. ووالد وما ولد. ووالد وما ولد. لا أقسم بهذا البلد. لا أقسم بهذا البلد. وأنت حل بهذا البلد. وأنت حل بهذا البلد. ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. في كبد. في كبد. في كبد. في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. أن لن يقدر عليه أحد. عليه أحد.
أحد عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا يقول أهلكت مالا لبدا للبدا أيحسب أن لم يره أحد أيحسب أن لم يره أحد صدق الله العظيم. صدق الله